لك هاك هاك باع هاي الصاكي، باع باع باع. لك خرب اني، لك الشيك شيك. مرحبا، هاي محمودية؟ اي محمودية، هاي محمودية. لك يا محمودية، لك شو وجهك محمودية؟ العفو اختي، احنا هذا خطنا باب الشرجي شواجه، اذا تجين محمود. لا انا خط محمودية. ام محمودية بعيدة، هنا. انا خط محمودية. يا محمودية. انا خط محمودية، انا اروح للمحمودية. تريد تروح؟ روح عادي روح. ايه اختي تعال تفضلي، هاي السيارة هاي، انا اروح محمودية، تفضلي اختي. بعد هاي بطريقك وصل الحجية للمحمودية.